سلام سلام البنات، اليوم نديكم لولاية بومرداس. نروحوا الوجهة السياحية تاع بومرداس، نشوفوا أجواء تاع السياحة في بومرداس. كما راكم تشوفوا يعني بومرداس خدموها يعني ما شاء الله. هم ليك القلوب اللي داروهم في الليل، هادو في الليل يجوا يعني شابين مش يشعلوا هذوك الضواوي. نقول لكم صح صراحة في بومرداس يعني في وجهة تاع البحر مليحة في الليل، في الليل مليحة، mais في القايلة هكذا والله يعني الشمس تحرق. هنايا رحنا الجردينة هذيك تاع بومرداس كما راكم تشوفوا، يعني كاينين الناس mais في الليل كاينين بزاف الناس، قاع يروحوا لبومرداس في الليل، يعني السياحة بزاف هايلة، مطلة على البحر. الجردينة هذيك تقعدي يعني تنحي على خاطرك. هنايا هبطنا في هذيك الباطية تاع الجردان، ومن بعد دورنا شوية، درنا كما راكم تشوفوا رحنا وين كاينين كاع هذوك الألعاب تاع الأطفال. تشوفوا اللي مازال ما راحش لبومرداس نقول له غير روح، يعني ما شاء الله. من بعد شرينا لاتاي، كاين وين تاكلي، كاين وين تشربي لاتاي، كاين وين يلعبوا دراري، كاين الخيمات، داروا الخيمات هنايا، كاين يعني les jeux كيما هادو. ال jardin هذا كاين فيه الالعاب كيما راكم تشوفوا، يلعبوا ولادكم، تقعدي à l'aise، مطل على البحر يعني ما شاء الله. ورحنا هذوك الخيمات هنايا، هم الناس قاع يعوموا. احنا هذو الخيمات يعني جاو في هذيك الجردينة، طلعي هكذا الفوقة شوفي كيفاش راهم، يعني كلش فيهم حوايج، les cosmétiques، يعني حوايج تاع يعني هذوك تاع زيوت، صابونات، جبب كيما راكم تشوفوا، كاين حلويات، حوايج هذو تاع souvenirs، les bateaux، حوايج هذو كل انواع، يعني كلش مخدوم باليد. تدي هكذا souvenir من ولاية بومرداس، يعني خدموهم ما شاء الله، les coquillages على شكل وردات. كاين وين يبيعوا ذا الزيوت، مزيل العرق، كاين صابونات، صابون هكذاك داروهم بمواد طبيعية كما راكم تشوفوا، حوايج تقليدية، جبب هادو les cadres دارهم هذاك اللي عنده الخيمة هذه، دارهم بيدو، يعني او يخدم فيهم déjà هنايا، يخدمها لك sur place تديها ولا حبيتي. كاين حوايج يعني ما شاء الله، يعني تروحي تشوفي تتمتعي تشري ولا حبيتي. كاين حوايج هادو تاع التقاليد تاعنا، القفف هادو تاع هكذا تاع الصرف هادو، وهادو تاع الكحل، تقاليد تاع زمان. هم ليك العطور هادو، صابونات وموزيل العرق، زيوت، ما شاء الله، يعني تلقاي كلش هنايا. هاي ليك صورت لكم كاع شوية شوية باش يعني اللي مازال ما راحش لبومرداس يشوف هكذا واش كاين، بالك يعجبو الحال يروح. الحلويات كاين كل اشكال والوان. هام ليك. ومن بعد ولينا من هذيك الجردينه رحنا ل هذاك هذا اللي داروه، يعني خدموه وين تمشي، يعني مشينا نحينا على خاطرنا. ومليح كي تمشي في الليل تحسي روحك يعني à l'aise. خدموهم يعني ما شاء الله، عاودوا له كاع لهذا الجهة تاع مطلة على البحر، يعني عاودوها كاع. هاي اللي كان ثاني كاين الخيام يبيعوا كلش هنايا كيما هذوك تاع الفوق. هام ليك الدراري، الناس يلعبوا، ذراري يلعبوا، الناس يمشوا، يعني خرجوا كاع الناس في الليل كما كنت تشوفوا. والله انا يعني نصور، يعني درت لقطات هكذا تاع الناس، mais معليش باش الناس تشوف السياحة تاع بومرداس. حنايا مشينا يعني في الليل هنايا، ومن بعد خلاص ولينا للدار. وريت لكم شوية تاع الاجواء تاع بومرداس، الناس كاع يصوروا في هذو القلوبه. دوك ما عليا الا نقول لكم الى اللقاء.